أعطيكم قصة من أعجب القصص. كان عندي خطبة جمعة يا إخواني في مدينة أسوان في جنوب الصعيد. الطائرة تقلع الساعة 5:30 الفجر. حقيقة أنا في الإسكندرية، وإذا إذا صليت الفجر أو بكرت ما أدرك الوقت. فاتصلت على أخ إمام مسجد قريب من المطار، وقلت له: يا أخي كريم، اترك باب المسجد مفتوح. خير يا شيخ؟ قلت له: بس أنا عندي طيارة الساعة 5:30، سآتي تقريبا على الساعة 2-3 في الليل، أنام في المسجد عندك وبعدين أصلي الفجر وأمشي، حتى لا تفوتني الطائرة ولا تفوتني صلاة الفجر. قال لي: تشرفنا يا شيخ وأبشر. وركبت السيارة الساعة 10 في الليل من الإسكندرية، وصلت الساعة 2 القاهرة تقريبا، ودخلت المسجد وإذا باب المسجد مفتوح والأنوار كلها مضاءة، وإذا رجل مصري ساجد في المحراب بالعامية بيكلم ربنا: يا رب خلاص بقى، يا رب، يا رب أنا تعبت بقى خلاص، يا رب، يا رب ماليش غيرك، يا رب أنا أروح فين؟ يبكي. اي والله يا اخوان. وانا اقول في نفسي: هذا البكاء ليس بكاء صاحب فاحشه ولا كبيره ولا ذنب، هذا رجل الجأته الضروره ان ياتي على باب الله. انتظرت شويه وخلص صلاه وجيت عنده، طبطبت عليه وسلمت عليه: يا عم مالك يا عم، يا عم ارحمنا يا عم، يا عم الدعاء بتاعك ده قطع قلبي يا عم، ايه الدموع دي كلها؟ في الليل يا شيخ، في الليل الساعة 2 الحين نحسبكم ملك. الله المستعان. نزل من الملائكة. الله المستعان. التفت الي قال لي: يا عم الشيخ، والله العظيم انا مش عارف اقول لك ايه، انا مراتي عندها عملية الساعة 9 الصبح يا الله، ب 15,400 جنيه، لا املك ولا جنيه واحد. الله. قلت: والله يا اخي انا ما عندي شيء اساعدك به، لكنني اخبرك بشارة أن النبي صلى الله عليه وسلم أخبر أن الله أرحم بنا من أمهاتنا. الله أكبر. والله ما وثق أحد في الله وضره الله، الله أكبر. ولا وثق أحد في الله وخذله الله. كمل بكاءك ودموعك والله جل وعلا يسمعك. وبعدين أخذت زاوية وصليت ركعة الوتر ونمت. جاء شيخ وليد المؤذن وصحاني وتوضيت وصلى، أذن الفجر وصلينا السنة، ثم جاء الأخ الإمام وقال: بالله يا شيخ محمد تصلي فينا ركعتين. فقلت: يا أخي أنا تعبان وعندي خطبة الجمعة. قال: بس صلي حتى لو بقصار السور. فصليت بهم إمام، وكنا في مثل هذه الأيام في فصل الشتاء. بعد الصلاة إذا بأجد من الصف الثالث واحد من علية القوم لابس ما شاء الله بالطو فاخر، وجاء سلم علي بحرارة: ازيك يا مولانا، أنا بتابع برامجك في التلفزيون وربنا يكرمك، سبحان الله أنا لسه مشتري شقة فوق الجامع في الدور الثالث، سمعت صوتك قلت انزل اسلم عليك. يا مولانا انا صاحب مصنع بلاستيك على الطريق الساحلي الدولي، وربنا كرمني والمصنع فتحت له فرع، والحمد لله ربنا كرمني، انا مجمع زكاة المال بتاعتي 15,400 جنيه. نفس الرجل. الله. واذا يا اخواني جسمي يقشعر، واذا بأبكي، واذا بالصف الاول والناس الرجال موجود يصلي معكم، الشيخ ايش فيه يبكي يا اخواني. أنا أبكي، ما أدري أن هذا الرجل لا يعرف أن تحت بيته رجل يطلب من الله نفس الرقم طيلة فترة الليل. وبعدين بدأت أصوب النظر وأصعده في الناس: فين صاحبنا؟ تذكر ملامحه وتذكرته، فشاورت له فجاء ووجهه فيه دموع أثر البكاء وعينه حمراء. فقلت له: يا حق أنت كنت بتعيط طول الليل ليه؟ قال لي: يا مولانا أنا مش قلت لك، أنا الحين كلمة أمام التاجر، أنا مش قلت لك إن مراتي عندها عملية الساعة 9 ب 15,400 جنيه؟ وإذا بالتاجر: الله أكبر الله أكبر، يستلم هذا الرجل ويضمه ويبكي. حقني حق. الآن كان أول شيء الشيخ يبكي، الآن صاروا 3 يبكون قدام الناس. الآن الناس تعجبت، الصف الأول والصف الثاني، إيش اللي يصير ما يدري. وإذا بالتاجر يقول: والله العظيم يا شيخ محمد زكاتي هذه حاطتها في الدولاب من أسبوع فات، زوجتي كل يوم تقول: يا حج انزل أدي حق الله عز وجل، انزل أدي حق الله عز وجل. يقول لها: يا ستي سيبيني، أنا مش عايز أطلع الزكاة 100 ولا 500 500، أنا عايز الزكاة دي أعطيها لواحد مضطر محتاج فأكشف كربته فيكشف الله كربتي يوم القيامة. شوف الله. وإذا بالرجل يمد يده في جيب الجاكيت ويخرج المبلغ في كيس ويقول لهذا الرجل: هذا مال عملية زوجتك. وإذا بهذا الشاء الرجل يا إخواني والله العظيم لا يكاد يصدق، مسك الفلوس تركنا. هو شوف يا أخي العبرة الآن، هو نسانا ونسى صاحب المال، مسك الفلوس قال:
أنا بحبك يا رب، الله. أنا بحبك يا رب. خلاص وبكينا. فين اللي كان يقول لي انظر إلى هذه المعاني. شوف هذا أمام العين يحصل يا إخواني. سبحان الله. كيف هذا يكون؟ عندما يثق الإنسان في الله عز وجل. والله ما هي غريبة على الله. تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين جزاء بما كانوا يعملون. قال ابن القيم: أخفي لهم الجزاء العظيم يوم أن أخفوا صلاتهم بالليل. وتأمل بعدهم عن مضاجعهم واضطرابهم ورغبتهم في وقوفهم بين يدي ربهم، كيف بدل ذلك كله بقرة العيون التي تنتظرهم في الآخرة.